تحياتي للأخوة في المنبر التقدمي وإلى شبيبتها وللأخوة الحاضرين. في البداية اسمح لي الحضور أن أروي يعني نكتة سريعة جرت تحت قبة البرلمان قبل فترة. كان مجلس الشورى يناقش مشروع قانون السجون. فإحدى المواد أجازت إلى إدارة السجن أن تمنح المسجون مكافأة. فبعض الشوريين وقفوا وقالوا أن وقفت عاشر مبارك أتذكر قال بما أنه حصل مكافأة ويمكن يكون متزوج أو مطلق فتكون عليه نفقة، فخلنا نخصم من مبلغ المكافأة شيء بسيط. على أساس وقف عضو شوري آخر قال يمكن يكون هو مديون عند البنك، فخلنا نخصم أيضا من مبلغ المكافأة على أساس ما يطلع من السجن إلا سجله أبيض ما على مديونيات. وقف محمد حسن الستري هو يعني سليل تيار جمعية الرابطة الإسلامية من تيار مدني، وقال ما يجوز أن يعني تنخصم من مكافأة المسجون. صار جدل يعني ناس يأيدون ناس يعارضون. فوقف إبراهيم باشمي طلب من الرئيس يستفسر من ممثلين وزارة الداخلية الحاضرين كم مبلغ المكافأة. فطلب الرئيس، وقف مدير إدارة السجن وقال 10 دينار. قال لي في اليوم ولا الساعة؟ قال لي في الشهر سيد. أبدأ بهذه النكتة اللي تجري تحت قبة مؤسسة دستورية في البحرين اللي تعبر عن جزء أن بعض مؤسساتنا الدستورية تحولت إلى منهار في الممارسة السياسية. هذا انعكس على عدم اهتمام الشباب بهذه المؤسسات القائمة، خلاهم يعزفون. إذا كان النائب يطلب لقاء لوزير مثل سمير خادم، طلب لقاء لوزير التربية 4 أشهر، وقعد بعدين يتنصنص في الجرايد إن ترى أنا ما لاقيت وزير التربية. بعدين صدق وطلع بيان وزير التربية وقال إن إحنا ولاقينا في الجلسة لين يسلمون عليها بمنصة الحكومة. قال لنا بلاقيك في المكتب أنا. بعدين يوم طلع لي توجيه من رئيس الوزراء التقى معه. إذا ما في ممارسة سليمة في التعامل واحترام لإرادة حتى الناخبين لأن هذين يمثلون جزء أو يعني من شريحة المجتمع. احنا نتكلم دائما عن المشكلة الطائفية، ولكن ما في يوم من الأيام فعلنا المؤسسات القائمة في البلد على اختلافنا أو تأييدنا لها. عندنا احنا مركز الدراسات الاستراتيجية في البحرين، واخويا احمد عبد الامير دا يتذكر انه في فعاليه شبابيه نظمها المركز بمجموعه من الشباب. قدمت هذا الاقتراح للمركز ان اصدروا دراسه عن الغلواء الطائفيه ونمو الشعور الطائفي في البلد. قدموا دراسه، شوفوا لوين احنا مواصلين. ليش دائما نصدر التصريحات الايجابيه عن وضعنا في البحرين من دون ما نعطي صناع القرار وقادة المشهد السياسي وقادة الرأي العام معلومات صحيحة عن واقعنا؟ هل احنا لازم نغادر هذه المؤسسات؟ والكلام دائما يكون موجه إلى الشباب. هل نتفرج على هذه المؤسسات الدستورية ونكون بعيدين عنها؟ في إحدى جلسات حوار التوافق الوطني الأول اللي يعني لموا فيه ناس وايد، أتذكر في جلسة المحور الاجتماعي كان يومها النقاش عن الاتحاد العام لنقابات عمال البحرين قبل لا يشكل الاتحاد الجار. يومها كان النقاش ان من عند نائب اتذكره نائب عبد الله بن حويل كان يأيد الغاء العمل النقابي والاتحادات من البحرين. هل كيف يصدر نفس ما قال الدكتور عبد الرضا، هل كيف يكون غش بالتجاره؟ هل كيف يصدر من نائب منتخب يعبر إرادة الأمة انه يطالب بإلغاء مؤسسة تمثيلية اللي هو مثل الاتحاد العام لنقابات عمال البحرين او اي مؤسسة نقابية اخرى؟
ليش هذا وصل مجلس النواب أو آخرين مثله؟ بسبب التقاعس أحيانا، بسبب نمو الشعور الطائفي في البلد اللي خلى مثل هالنماذج تصل تحت قبة البرلمان. بعد الأزمة اللي جاءت شهدنا تشدد كبير من وزارة التنمية في التعامل مع المجتمع المدني، والقراءة الصارمة لنصوص المواد. أحد المواد النائمة واللي دائما توقظها الوزارة بين فترة والثانية أن توجب على كل مجلس إدارة بعد كل اجتماع المجلس الإدارة أنه يزودها بصورة ضوئية من محضر الاجتماع. وهذه المادة بحث صوتي من كثر ما أحذر منه في كل مكان، في كل مقال، في كل قعدة، في كل جلسة، في حضور الوزيرة، مو في حضور الوزيرة، مع شباب، مع دائما أقول عنها وهي نايمة. لكن متى تتقعد؟ لما تقرر الوزارة تسليط الضوء على جمعية معينة فتكون من ضمن المخالفات الإدارية إن هي ترى ما زودتنا نسبة من محضر الاجتماع، ما مخالفة تعتبر هذه، ما تطبق القانون، وانت تعدل لهم. الدراسة اللي غاب عن المجتمع المدني أيضا إجراءها هو هاجس الخوف اللي صار، واللي نكون واقعيين ان المجتمع المدني بعد الازمه شهد يعني تردد وتخوف كبير. وين جمعيات البحرين؟ ومنها الجمعيات الشبابيه ايضا قبل الازمه بعد الازمه. احنا قاعدين نشهد في البحرين شيء غريب، تمدد افقي في عدد الجمعيات، هدف المغالبه وهدف انه يكون هو الكثره وهدف انه الهيمنه، لكن ما قاعد يؤدي الى مردود ومنتوج يخدمنا في البلد. أتذكر قبل لا أنتقل إلى صحيفة البلاد، كنا صحيفة الأيام، كنا سوينا صفحة اسمها صفحة جمعيات، كانت صفحة يومية تنزل فيها أخبار الجمعيات والنقابات. وين هذه الصفحة؟ وين الصفحات المثيلاتها في الجرائد؟ ليش غابت؟ لأن غاب المجتمع المدني أيضا عن الحراك. يتكلم اخونا نجيب عن اللحظه التاريخيه اللي شهدتها دول الربيع العربي. هذا مصطلح اللحظه التاريخيه هو شيء مهم ايضا يناسب الوضع البحريني. واحب اذكر بشيء ان اللحظه التاريخيه هي يعني شبيهه بمثل ما قال الامام علي عليه السلام: اغتنموا الفرص فانها تمر مر السحاب. كانت موجوده لحظه تاريخيه في البلد، وكانت هي اللحظة اللي تؤدي إلى تحقيق إصلاح ذو مغزى كما أسميه. ولكن هذه اللحظة راحت. كيف أنا أصنع لحظة جديدة بتآزر الشباب والقادة المتنورين ورجال الإصلاح في البلد، ولكن أن أنا أستعيد مثل اللحظة التاريخية مرة ثانية، فما أثبت هذا الشيء نجاح. لأضع النقاط على الحروف. بقول مثال: هل نجحت اليوم إذا نسوي مراجعات وين هي دعوات مثلا الرجوع للدورة على أساس استعادة اللحظة التاريخية لوجود التظاهرات والمحتجين في هذا المكان؟ صارت الدعوة رقم 1، 2، 3، رافقها تشدد أمني، رافقها تغطية إعلامية، مرة ثانية قلت، مرة ثالثة قلت، لين الحين اضمحلت. إذا هذه اللحظة التاريخية اللي كانت موجودة في مكان معين انتهت. الحل هو أن أنت تصنع لحظة تاريخية بتكاتف الشباب، بتكاتف المخلصين في الوطن والغيورين على أهداف الإصلاح السياسي. آخر الدقائق بشير إلى أمور بالأرقام. الدولة تتقشر في الميزانية العامة على الأمور اللي ترتبط بقطاع الشباب والخدمات، ولكنها طبعا يكون السير مو مربوط في جهات أخرى. مثال: ميزانية المؤسسة العامة للشباب والرياضة السنة الماضية كانت 22 مليون سنة 2011، كانت في 2012 19 مليون. لما يجي الرقابة وسوى تدقيق عليهم اكتشف أن المؤسسة أنفقت في ميزانية المشاريع 34%. هي صحيح رصدوا لهم 22 مليون ولكن أنفقوا بس 34%. بالتالي إذا كانوا في ميزانية المشاريع ما ينفقون القدر اللازم من الملايين، تترحل إلى مكان آخر وتترحل إلى سنة
إذا هذا ما يوفر البيئة والأرضية اللازمة للمراكز الشبابية والأندية والقطاع الشباب بشكل عام أنه يتحصل على الموارد الكافية. ليش أقول هذا المثال؟ لأن دائما نتكلم عن المراكز الشبابية لأن هي مراكز مناطقية وعددها 15 مركز في البحرين. هذه المراكز ما يحصلون إلا 2000 دينار في السنة. هذه ال 2000 دينار ما تسوي شيء. مثال، مركز شباب راس رمان نظم قبل أشهر معرض جميل للخط العربي. سألت المنظمين كم كلف تنظيم هذا المعرض؟ فقالوا كلفنا 2000 دينار. ميزانية سنة اختصرت في أسبوع. ومن يطلب المزيد ما نحصل بسبب أيضا ضخ القطاع الخاص ووجود بعض المحسوبيات في توزيع الأموال المسؤولية الاجتماعية على مؤسسات المجتمع المدني. هذا باب آخر يعني أقترح على الأخوة في المنبر التقدمي أن يفتحون. أنا أشكركم وأشكر الأختي على التقديم، وإن شاء الله يعني ناخذ جولة ثانية في المناقشة.